كازا مع الوداد الرياضي، الوداد اللي توج بطل الدوري النتيفي من بعد ما انتصر في ال finale على الفريق نهضة البركانيه ب2-1. Après كلشي كيتكلم معنا الكاد دابا مباشرة على ماتش ودي، كاين polémique واش مع فريق جزائري لا مع فريق مغربي، اللاعبين اللي كيتيستيو منهم احد اللاعبين النيجيريين، l'attaquant واش سينا واش ما سيناش، لا اتفق ما اتفقش. هاد الاسئلة كاملين الجواب ديالها مع صديقنا القردع. اهلا بك قردع. مرحبا بك ايوب، مرحبا بكل المستمعين ديالنا الكرام. كما قلت ايوب، الفريق ديال الوداد دائما في اطار الاستعدادات ديالو للمنافسات الافريقية وهذا البطولة الوطنيه، منافسه ديال كاس العرش. فبعد ذاك الانتصار والتتويج المعنوي ديال الدوري الانتيفي اللي كينتصر في ال finale على فريق ديال النهضة البركانيه، عطى الاطمئنان للجماهير ديالو في انتظار الافضل. هضرتي انت ايوب، يعني بعد الماتش ديال الحد كان البارح راحه، اليوم الفريق يستأنف الاستعدادات ديالو. هضره بزاف لان شكون الماتش، يعني الماتش ديال الوداد مع من؟ فالوداد اليوم الصباح مشاو في اتجاه مدينة الرباط مع الخمسه، 5 نيشان غينطلق الماتش ديالهم ودي مع من؟ مع فريق ديال شباب قصبه تادله في المدينة ديال الرباط. مباراة وديه غتجمع مع الخمسة اليوم فريق الوداد مواجهة فريق شباب قصبة تادلة. على أساس كاين حديث أيوب بأن الفريق نهاية الأسبوع نهار السبت مباراة ودية إعدادية أخرى اللي يمكن غتجمعوا بفريق جزائري هذه المرة اللي هو أولمبيك شلف الجزائري، دائما في إطار استعدادات ديال الموسم المقبل. فريق الوداد المعنويات مرتفعة. الحديث أيوب بأن بعد المعسكر ديال أكادير شفنا جوج ديال المباريات ودية، كان كثرة الهضرة بان بعد الانتيفي وبعد المعسكر ديال او بعد يعني الدوري ديال الانتيفي الحديث لمعسكر خارجي. فقبل لحظات كان عندي اتصال برئيس ديال فريق الوداد الرياضي واكد لي ايوب بان الفريق في ظل الغيابات، كنعرفوا اللاعبين اللي مرتبطين مع المنتخب الوطني مجموعة من العناصر، فصعيب يكون اعداد ويكون يعني concentration خارج المغرب. وكذلك قردا كاين نهار 16 شهر 8 الماتش ديال كاس الصداقة الاماراتية المغربي، يعني ما يقدمش هذا الوقت ديال 10 ايام ولا 8 ايام باش préparer في معسكر خارجي. فكما قال وكان الحديث يعني مع مصادر ديال فريق الوداد الرياضي مجموعة من اللاعبين، واش هاد اللاعبين اللي كاينين حاليا دابا يكفي بانه انسان يعني او الفريق يبرمج معسكر خارج المغرب في غياب مجموعة من الاسماء، وكهضر تحت الماتش ديال كاس الصداقة المغربية الاماراتية، وبالتالي الفريق فغادي يقتصر على الاعداد concentration في يعني والمباريات الاعدادية، البرمجة ديال بعض المباريات الاعدادية في المغرب. هذا بطبيعة الحال بالنسبة للاستعداد ديال الوداد. بالنسبة للاعبين الاجانب ايوب، فالحديث على بعض اللاعبين الاجانب، هذا لاعب نيجيري اللي هو كان يعني يلعب في الدوري البرتغالي وشيبو، فكاين حديث اصبح قريب وكاين اتفاق يعني مع فريق ديال الوداد الرياضي لحد الان على التوقيع ديال 3 ديال السنوات، وكاين حديث ايضا على الدخول ديال الوداد في مفاوضات جدية ومراحل متقدمة مع كيزا، هذا اللاعب ديال الماس ديال المغرب، هو البديل ديال جيبور، هذا هو البديل. يعني كاين مفاوضات متقدمة، وكاين لاعب اللي غنقول لك ايوب ويمكن غادي تتفاجئ، فكاين لاعب اللي هو اللاعب ديال فريق رجاء سابقا اللي هو محمد اوال الغاني، هذا الغاني. فكاين مواقع الكترونية غانيه كتحدث وكتقول بان اوال حتى هو يمكن كاين الرغبة ديال فريق الوداد.